اليوم اني وشموسه وين؟ مدينة العاب نوارس كربلاء. قالوا اكو اطفال جايين، اطفال شنو؟ فقرة. اطفال فقره، ايتام، متعففين. جبنا لهم العاب هواية للبنات، للبنوتات جبنا لهم شنو؟ لعابات، والولد جبنا لهم سيارات وسلات غذائية للعوائل. طبعا هاي مو من عندنا الفلوس، هاي من ناس تبرعت وقالت ذني ودوهن للاطفال والناس المحتاجه. يلا نروح نشوفهم للاطفال، يلا.